السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واو، المهم واحد الحاجة زوينة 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 بدا فرحتني. شوف، احسن الهدايا كتجيك من شي واحد الانسان كيبغيك، كيكون انسان عادي بسيط درويش بحالك بحالو، والله ما عرفت ما نقول، ولكن الفرحة اللي انا فيها دابا ما نعاودش ليا. المهم واحد السيد كنطلب على حساب التوت، مع بحكم الاحوال سمحوا مع الحساسيه، واحد السيد كنطلب على التوت، و كان واحد شوية مسكين. المهم جمعوا لي، عرفتي دابا شنو؟ جا دق عليا، كنقول شكون اللي جا دق عليا في هذا الوقت هذا، ما كنحملش شي واحد يدق عليا بيني وبينك. عرفتي مسكين تلقى مشى مسكين شرب على الطاوه. اول حاجة شوف مسكين انسان درويش عادي، مشى شرب طاوه جايبها ليا عامرة توت، ما نعاودش لك. المهم الناس ديال البرود شي وحده كتوحم ولا شحال مرحبا، انا غنوري لكم والله. شوف اللي كيبغيك عن الطريقة كيفاش كيقدم لك الحوايج بشكل بسيط، كتحس بانه كيبغيك من قلبه. شوف اول حاجة مسكينه هي الطاوه كيفاش دايرة مسكين. شوف هكا تبارك الله اللهم بارك. شوف اللي محتاج التوت مرحبا به، ودعيو مع السيد الله يوفقه، الله يوفقه، الله يكمل عليه بالخير. وشكرا ليه بزاف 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 بزاف، الصراحة حرجني بزاف وحشمت بزاف والله. المهم الفيديو بغيتكم تبارطاجيو عافاكم، طلب خاص، بارطاجي عافاك. الدنيا باقي فيها الخير، ملي كيكون فيك الخير وتكون ولد الخير كيجيب لك ربي الناس ديال الخير وولاد الخير كيديروا فيك هاد الخير. السلام عليكم.